السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحيحه لاباس. اليوم جيت باش نهضر لكم على واحد الموضوع مهم بزاف بزاف. الموضوع ديال اليوم هو الكورونا فيروس. هاد المرض اللي انتشر بواحد السرعه فائقه. هادي جايه الشهر، جايه الشهر وشي حاجه تقريبا. صراحه كلشي العالم تفاجأ بهاد السرعه اللي انتشر بها هاد المرض هذا. احنا اليوم ماشي غادي نديرو ان بوليميك باش نهضروا على هذاك المرض، حيت كيفاش جا ولا كذا ولا كذا، حيت احنا ماشي اطباء، ماشي اختصاصيين في هذا الموضوع هذا. ولكن الحاجه اللي بغيت نتقاسم معكم في هذا الفيديو هذه هي بعض الافكار الخاطئه اللي بعض الناس كيروجوها في الانترنت، وكيقول لك ديروا هادي راه غتوقيكم من المرض، ديروا هادي راه اللي عنده داك المرض راه غادي يتشافى منها. وهذا الشيء ما عنده حتى شي اساس، ما عنده حتى شي اساس من الصحه. باش نلخص لكم هذا الشيء كامل، هو المرض جاي من الصين، اوكي، جاي من شينوا. على حسب انايا ما سمعت، حيت كنتبع انايا برامج ديال اختصاصيين واطباء كيهضروا في هذا الموضوع هذا. قال لك هذا المرض جاي من لا شوف سوري، يعني الخفاش. هما هذه كلها كتبقى افتراضات، لان ميم هما لحد الان مازال ما متاكدينش 100% منين جا هذا المرض. الوغ دونك هذه كلها افتراضات، وانا كنتقاسم معكم داكشي اللي سمعت في البرامج الوثائقيه. يعني هذا المرض قال لك انتشر اول حاجه في الصين، ومن بعد بدا حيت الناس كيسافروا، الناس كاينين الناس اللي من بلدان اخرى خدامين في الصين ولا كيقراو في الصين، ومني فوالا هكا بنادم كيسافر وداكشي كتكون العدوى، يعني المرض كينتشر. وهذا المرض كيفاش كتوصل للعدوى؟ كتوصل اول حاجه بالسلام. الا سلمتي على الانسان سواء باليد سواء من الوجه، لو كونتاكت، يعني ملي كتكون عندك واحد الكونتاكت قريب مع الانسان الاخر، ضروري العدوى تكون. كي ينتشر بدرجه ثانيه بالكحبه، السعال. الا عطستي على داك المريض مثلا، الا عطس، حيت ملي كنعطسوا راه كيخرجوا بزاف ديال لي بتي ميكرو بوستيون اللي كيكونوا في الهواء. يسوفي كيكون واحد الانسان حداك قريب لك كيشم داك هذا كيوصل ليه المرض. كي يوصل اوسي الا مسيتي شي حاجه ولا اخر تاوي حطي يدي عليها، بحال كلافي دورديناتور، تليفون، كاس، فوالا خاص يكون كونتاكت، ضروري يكون كونتاكت مع الشخص المصاب باش تعادى بداك. الله يحفظنا ويحفظ جميع ناس العالم كامل يا ربي امين. كيتعادى الانسان بهذا المرض هذا من بعد مني. باش نرجع كيفاش العدوى دازت. اولا كانت في الصين، ومن بعد دازت البلدان اخرى اسيويه، ومؤخرا كاينه العدوى بزاف في ايطاليا. يعني على حسب ما سمعت كاين شي 4000 تقريبا. اخر مره فاش سمعت كان قالك شي 4000 ديال الناس اللي ماتوا. هو اللي
الله يحفظ كيشد فيه هذا المرض وكي يغيزيست با زعما الله يستر توفى. كاع هاد الوفيات اللي كاين فيهم الناس اللي كبار في السن، الناس اللي فراجيل ضعاف، يعني عندهم مرض اما سكري، اما مرض الضغط، لا تونسيون، مهم، ولا ازماتيك اللي عندهم حتى هما لازم حتى هما الله يحفظ كيشد فيهم داك المرض، لان هو كيقضي على المناعه. يعني اول حاجه كيعطيك هذا المرض هذا هو المناعه. الا كانت عندك المناعه صحيحه راه الجسم ديالك كيقاوم وما كيشدش فيه المرض. الا كان داك الانسان المناعه ديالو ضعيفه راه المرض تاثر فيه ويقدر يؤدي للوفاه. دونك هاد الشيء هو اللي سمعت على هاد المرض هذا. كاينين بعض الناس كيروجوا بزاف ديال الاشياء حقا هاد الشيء. هاد المرض راه غير اخترعوه، راه ما كاين عنده حتى شي اساس من الصحه. راه حيت المدينه اللي بدا فيها هاد المرض قال لك فيها اكبر لابوراتوار ديال دراسه لي فيروس، الدراسه ديال لي فيروس. كاين اكبر مختبر، اكبر لابوراتوار كاين تما. والناس بداو كيتسائلوا واش حقا باش هذا، ولكن المرض راه الانسان راه ما كيكذبش فيه، ما يمكنش غادي يخترعوا هذا الشيء. المرض راه هو كاين، غير ما هي الحاجه اللي غنكونوا متفقين عليها وهي ان الصحافه كتزيد شويه في ان توكا الصحافه الاوروبيه تهضر كتزيد شويه في الموضوع وكتقوي الامبليفي وكتقول لك راه كل نهار كتسمعي الهضره، كتسمعي في الراديو، في التلفازه، في الانترنت، مع 12 الاخبار ديال العشيه ديال 8 كتسمعي غير هذا راه مات القد القاد، تصاب القد القاد. دونك هادشي علاش خلى الناس كيتخلعوا. وهذا تيتفهم، غير هو الانسان ما خصوش يفو با سيدي على بانيك، ما خصش الانسان حيت ولاو شي حوايج اللي فريمون سي دو فري نيمبورط كوا. مثال، وانا شفت في الانترنت كاينين ديك لي فيك نيوز اللي تيقول لك حقا باش تخلصي من هذا المرض خاص الواحد يشرب جافيل. ايوا يكون شي واحد غادي ما فاهمش ولا هذا ويتيقهم ويمشي يشرب جافيل، صدق هو ميت الناس ديال بصح. كاين بعض الاخبار اللي تيقول لك، المهم هاد الاخبار اخرين ماشي مضره، غير ما هي كيقول لك حقا بخر بمعت الحرمال، دير معت شنو داكشي اش قالوا النافع تشربوا وديروا في الماء وتشرب. مهم هو يا الا ما نفعك ما غيضركش، هذا الشيء طبيعي، سواء شربتي النافع ولا شربتي الزعتر ولا ما عرفت شنو. غير ما هي راه هاد الدواء راه خاصو فاكسان، خاصو تلقيح، ولحد الان باقيين تيقلبوا على هاد لو فاكسان لانه مرض جديد وما عندوش التلقيح ديالو. دونك المختبرات ديال العالم كامل مركزين على هذه المساله هذه وتيقلبوا، لان خاص ديروا في بالكم راه المختبر الاول ولا الطبيب الاول اللي غادي يلقى لو فاكسان ديال هذا المرض هذا راه غادي ما عرفتش فين غادي يوصل، غيكون من اغنى الاغنياء وغيوصل مرض يتشهر في العالم كامل. دونك داكشي علاش كاين واحد لا كونكورونس، واحد المنافسه بين المختبرات كلهم دابا هما مركزين وتيقلبوا على هاد الفاكسان ديال الفيروس. حاجه اخرى وهي احنا هنا حدانا الفيروس وصل لفرنسا كيف ما سمعتوا كاملين. كانوا شي وفيات ولكن ماشي بزاف كما قلت لكم، غير الناس اللي فراجيل. احنا في الخدمه مثلا عطاونا دي كونسين ستريكت، يعني قوانين خاص تلتزمي بها، ما
بقيناش كنتسالموا مع بعضياتنا، زعما تدخلي تسلمي باليد ولا تسلمي في الوجه على لي كوليك ديالك، هادي نيات ما بقاتش. ما بقاتش اللي مثلا مريض ولا حس براسو ماشي حتى لهيه، ولا جا مثلا من شي بلاد اخرى، حيت هاد مؤخرا كانت العطله، كاينين الناس اللي كانوا مسافرين لبلدان اخرين، ايطاليا او غيرها. قال لك دابا اللي جا من شي بلاد اخرى ما يجيش للخدمه، يبقى 2 سيمانات في الدار، تسميوها اون كارونتين، يعني تيبقى تحت المراقبه مع واحد لو دوكيومون باش تقيس الحراره ديالو كل نهار، يقيد كاع الاعراض اللي عنده كل نهار. ما خاصوش يمشي للطبيب باش ما يعاديش الناس الاخرين اللي في قاعه الانتظار، واللي يعادي الطبيب هو نفسه. خاص يعيط على لو سامو، يعني الاسعاف، يعيط لهم هما اللي يجيو ويجيو بالاحتياطات ديالهم وداك الشيء باش ما تنتشرش العدوى. في السبيطار اللي حدانا هنايا ديال الليل كاينين شي حالات جابوهم من مدن اخرين، وجابوهم حيت هذا السبيطار هنايا كبير، وجابوهم كيتعالجوا. وعلى واحد كنعرف انايا، واحد الصديقه ديالي خدامه في هذاك السبيطار الكبير، قالت لك ديك البلاصه اللي هما فيها هاد المرضى هادي مخلوقه، ما كيدخل لها شي حد، ما كيخرج منها حتى شي حد، يعني بحال قلتي ايزوتيرم، يعني محبوس، ممنوع لو كونتاكت، حتى من البيبان دايرين داكشي مغلوق، ما كاينش النفس ما كتخرجش. كيدخلوا غير لو كور ميديكال اللي كيكونوا كلهم زعما مسلحين بداك الماتيريال وهذا باش ما تكونش العدوى، كيدخلوا كيديروا لهم لي سوا ومن بعد كيمشيو. كما كنت كنهضر لكم، قلت لكم في الخدمه حنا كومونداو لينا لي جيل باش لو جيل هيدرو الكوليك اللي كدير سميت اليد باش وخاص الانسان ضروري يغسل يديه هي الاولى بالصابون والماء، يغسل مزيان مده 3 دقائق، ومن بعد الى كونتاكت مع الكلافي، مع اي حاجه اللي غادي تكون شكيتي فيها، خاصك دير داك لو جيل، يكون حداك ديما لو جيل تستعملو وتدوز على يديك. ولا مثلا كنتي خارجه على برا، ما غاديش تكون حدا الروبيني حدا الماء فاش غادي تغسلي يديك، ضروري خاص تكون عندك جيل. انا درت في لي فارماسي بعدا هاد لو جيل تقادا ما بقاش، لان لي فارماسي اون روبتور، مع اننا هنايا في ليل اكبر مختبر اللي كيصدر هاد لو جيل هيدرو الكوليك العالم كامل كاين هنايا حدانا، ورغم ذلك سي اون روبتور. وكاينين اللي زادوا في الاثمنه، زعما ولات الاثمنه خياليه، باش تعرفوا بان راه كاينين الناس اللي كيستغلوا هاد الفرصه هادي وكيوليو يزيدوا في الاثمنه اكثر من القياس ديالها. لي ماسك هادوك ما نهضروش عليهم، هادوك ما بقاوش نهائيا. انا عندي عاده هادي، دوك لو جيل ديما عندي في الدار، حيت ملي كنكون خارجه مع الدراري كنبغيو نمشيو لشي بلاصه، تاخذ تشري شي حلوه ولا تشري ان غوتي، ولا يبغيو ياكلوا شي حاجه بو امبورط على برا، الا ما كانش البلاصه فين تغسلي يديك، ضروري خاص تكون عندك هذاك الجيل. يعني انا ديما عندي في الصاك ديالي لو جيل، تنكون هازاه معايا وشاريه بزاف عندي في لا فارماسي. دونك مني وقع هذا الشيء مؤخرا، عطيتهم كل واحد داك لو جيل ديالو باش يوليو يغسلوا يديهم في المدرسه، الا بغاو ياكلوا الغوتي، ولا قبل ما يدوزوا لا كونتين. فوالا دونك هادشي اللي هذه هي المستجدات اللي كاينه هنا مؤخرا في فرنسا. يعني الانسان ما خاصوش يدير احتياطات ولكن ما خصش الانسان يتخلع ويسد لا بانيك ولي بنادم. احنا البارح في السوبر مارشي اللي حدانا
ناضوا الناس هجموا على داك لو غيون ديال لي بات ديال المقارونيه، هجموا عليه، ما بقات حتى مقارونيه وحده كدور في داك لو غيون. ولاو داك لا سيكوريتي عيطوا للبوليس، حيت شي بعد ابارامون انا ما كنتش، ولكن سمعت واحد لو كوليك ديالنا كيعاود قال لك عيطوا لا سيكوريتي، عيطوا للبوليس باش خرجوا دوك الناس اللي كيضربوا على لي بات. وحتى ما فاش مشى الزوج ديالي البارح يدير لي كورس قال لك ما بقى والو، طاروا بداك لي زارتيكل اللي في الغيون، ما كاينش بزاف الحاجه مقاديه. المهم الانسان غير كيزيد في الموضوع وكي هذا الانسان يدير الاحتياطات ديالو اللازمه، وهي الغسل ديال اليدين بالماء والصابون 3 دقائق، من بعد يكون ديما عنده لو جيل في الصاك ولا في الجيب، ولا باش الى البلاصه اللي ما فيهاش الماء يدير لو جيل. الى كحب ولا عطس الواحد هكا في الكم ديالو، باش داك لي بوستيون هذا ما ينتشروش في الهواء، ما يمشيوش على اللي قدامك ولا اللي حداك اللي كتهضر معاه. اللي حس براسو ماشي تلهي ولا هذا يعيط للطبيب ديالو، يستشر معاه يقول شنو غندير، ولا يعيط لو سامو كما قالوا، هما اللي غادي يجيو لعندو. هاد الشيء اللي كاين، الانسان يحافظ على نفسه. هاد المده هادي ماشي الوقت ديال السفر المدن ولا دوك البلدان اللي فيهم هاد المرض، من الاحسن الانسان يتجنبهم على الاقل هاد الوقيته هادي. هنا راه فرنسا راه منعوا، حتى في بلدان اخرى سمعت بانهم منعوا التجمعات اللي فيها اكثر من 9,000 بيرسون. بزاف ديال لي كونسير ديال المغنيين وهذا راه تانولاو. بزاف ديال التجمعات رياضيه ولا هذه تانولا. وهذه عاوتاني جاتني الضحكه، حيت لي مارشي يعني السوق منعوهم، قال لك ما يكونش السوق حيت تيكون فيه بنادم وهذا، وكيكونوا الناس مجموعين بزاف وخافوا من العدوى. وفي نفس الوقت السوبر مارشي راه تا هو راه كبير وكيكون فيه بنادم كثر، وكيكون اون بليس السوبر مارشي راه مسدود، يعني ماشي بحال المارشي اللي في الزنقه هكايا الير ليبر. السوبر مارشي راه كونفيني، ومنعوا المارشي وخلاو السوبر مارشي. ما مهم داكشي كونتراديكتوار، باقي داكشي ماشي تلهيه. بنتي كتلعب. وحاجه اخرى هي مثلا ماتش ديال الكره ما منعوش، والماتش راه التيران راه غيكون فيه بنادم ما عرفت شحال ديال البشر وما منعوش. اي حاجه شي راه اش غنقول لكم، الحكومه راه في شكل الحاجه اللي فيها الفلوس ما غيمنعوهاش، لان خاصها تدخل لهم الفلوس. وحوايج اخرين راه غيقول لك هذه لا هذه لا وهذه ممنوعه وهذه ممنوعه. المهم حنا كناس خايفين على راسنا وعلى صحيحتنا صحيحه وليداتنا، نلتزموا بهذه التعليمات ديال النظافه اكثر من اللازم، نزيدوا فيها ديما نغسل اليدين ورد البال، واللي كيكحب نبعد منه وهادي. وإلا كنت في شي بلاصه فيها ريسك ندير الماسك. لي ماسك اللي ما لقاهمش في لي فارماسي راه كاينين في لي ماغازان ديال البريكولاج. هاد اللي كاين في مكان خاف شي مدينه مثلا ولا شي بلاد اللي فيها العدوى وخاف يدير لو ماسك ديالو. ما يمشيش للتجمعات اللي فيها بنادم بزاف، ما يمشيش البلايص اللي هكايا مكونفيني وفيهم البشر ما يمشيش ليهم.
وحنا كنبقاو ثقتنا بالله كبيره. الحاجه اللي مكتبه راه غادي توصل للانسان. راه الا مكتب لك الله مازال العمر طويل، راه العمر طويل واخا يجيك ما عرفتش من مرض. راه امراض قبال من هادو داز لا غريب افيير، داز لو اش ان ا، وقبل منهم دازو امراض اخرين. هذا غير حيت حاجه جديده وباقي ما لقاوش لها لو فاكسان. داكشي علاش بنادم شويه حاير وخايف، وهذا وسي نورمال سي لا ناتور هيومان. ضروري الانسان تخاف على نفسه ويخاف على وليداته، هذا الشيء طبيعي. غير الانسان ما خصش يسيدي على بانيك، با سيدي على بانيك. الانسان يبدا بحال دوك اللي كيمشيو كيجريو، هجموا على الغيون ديال الماكله، هجموا على الغيون ويديروا هذا كاع الحرب. كاع الحرب باش غيدير الانسان؟ غيبدا بنادم يتقاتل. والله يحفظ الله يدير فيها الخير. هذا الشيء اللي كاين. دونك فوالا، تنظن بانني هضرت كاع على الجوانب ديال هاد المرض هذا. تنتمنى ان شاء الله ان لو فاكسان يتلقى بسرعه، وان هذا المرض يتحد حتى هو. لان واخا هذوك الناس اللي ماتوا مساكن راهم كبارين في العمر، ولكن راه تيبقاو حتى هما بعائلاتهم، وهذا مساكن حتى واحد ما يستحق انه يموت في هذه الظروف هذه. دونك تنتمناو ان شاء الله يلقاو واحد الدواء اللي يكون راديكال لهذا المرض. الا عندكم شي اسئله ولا هذا نيزيتي با ديروها ليا في التعليقات. تنتمنى تكون هاد لا فيديو عجباتكم. قبل ما نقطع نسيت ما قلتش لكم حنايا راه نهار السبت كنا مشينا لو صالون د لاغريكولتور، ورانا موجده هذيك لا فيديو، غير بقى معطلاني في المونتاج، بقى ما درتهاش وغنديرها ان شاء الله. كنا مشينا لصالون د لاغريكولتور، كان بنادم بزاف حتى دخلنا وبدينا كندورو في الصالون وهذا، ويقول لي بقيت كنشوف انا والزوج ديالي مع شنا بنادم كثير. تقولي القيصريه فين تعدى القيصريه؟ عرفتي؟ وبقينا كنشوفوا انا والزوج ديالي، ويقول لي قال لي حنا راه مسطين اللي جايين هذا المعرض هذا، ما خفناش من داك المرض. قلت له الله يحفظنا ويحفظ وليداتنا. هذا الشيء اللي كاين. اون بلس مشينا ليه نهار السبت ونهار الحد. كان هو غيستمر حتى نهار الاثنين مع الثلاث، ونهار الحد صافي سدوا المعرض، قالوا لهم ستوب. حتى دوك الناس اللي مشاركين في المعرض وهذا مساكن طلع عليهم الدم، لانهم وقع عليهم خسارات بزاف. قالوا لهم ستوب، غنحبسوا كل شيء لان خافوا على المرض. مي بون، كما قلت لكم لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. هذا الشيء اللي كاين. تنتمنى ان شاء الله كل شيء يرجع على ما يرام. اللي مريض الله يشافيه، وخذوا احتياطات ديالكم، وبدون الانسان ما يتخلع ولا يتوتر. اللي يخاف على وليداته صغيورين، مع ان هذا المرض راه ما كاين، حيت الوليدات الصغيورين ما يدير لهم والو، لانه الوليدات الصغار عندهم المناعه قويه، يعني ما كيأثرش فيهم. وحاجه كنت غادي ننساها اللي انا فكرت فيها، وهي لي كوموند في لي سيت شينوا. حيت انا عزيز عليا نكوموندي في بعض لي سيت شينوا بدون ذكر اسماء، ولكن عزيز عليا نكوموندي منهم. ومؤخرا كان خصني شي حويجات، وبديت كنقول دابا يا اش غندير، واش نكوموندي ما نكومونديش. حرت والله العظيم الا حرت. وبقيت كنفكر مع راساتي، سولت الزوج ديالي قلت ليه شنو ندير، نصحني يقول لي واش نكوموندي ولا ما نكومونديش. المهم على ما حسب ما قالوا الاطباء، قال لك الفيروس هو كيعيش 3 ايام ولا 4 ايام، ومن بعد كيموت. يعني الا تصيفط في الكولي، واخا يكون مثلا نفترض هذاك الكولي كان فيه شي حد مثلا اللي كيصايب فيه، وهذا عطاس ولا كحاب ولا مس لي برودوي بيديه
سكي تو افي نورمال. وهذا تصيفط لك الكولي، راه الكولي غيشد الباطو، غيشد الطياره، غيشد الكاميو، غادي يدوز بزاف ديال المراحل، ما غيجي يوصل لك حتى لو فيروس غادي يكون مات. ولكن حقا هذا الشيء طبي، وحنا ما غاديش نكذبوا الاطباء اللي قالوا هذا الشيء. اوكي اوني داكوغ. ولكن باش يكون البال ديالي هاني، حيت بقيت كان بسيكوتي مع راسي، قلت دابا تصوري تجيب بداك تكوموندي اون كوموند على قبل الكسوه، نوليو دايرين حاله راسنا. بقيت كنشوف وانا نقول لا انا بلا ما نبقى نطير، داكشي اللي عندي نلبسو خاصاتني شي حاجه. راه كاينين لي ماغازا، واخا حتى لي ماغازا هنا راه هما الاغلبيه ديال لي برودوي راه ميدين شاينا، ميدين ما عرفت شنو هذا. المهم قلت انا باش نشري لهنا راسي ما نصدعش مخي، غادي نشري حويجاتي من هنا، داكشي اللي خاصني، ونهار اخر يحنتي ربي. فوالا هادشي اللي كنت بغيت نقول لكم. يعني انا ما نقدرش نتقلد ونقول لكم لا ما تشري، ما شري وراه ما كاين حتى شي مشكل، غير تقداو. لا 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 لا. كل انا قلت لكم نظري وتقاسمته معاكم. انا ما غاديش نمشي ناخذ شي حوايج من دوك لي سيت بور لو مومون اون ستاند باي، تا نشوفوا من بعد كيفاش غادي يتطوروا الامور. المهم هذا ما كان يا اعزائي، تنتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم، ما نكونش طولت عليكم. الى عجبتكم لا فيديو تابوناو في القناه وديروا لي لايك باش تشجعوني. تنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، مع السلامه.